هادي واحد 6 شهور الاخوان كنا هضرنا على اسوأ بنكه كاينه في المغرب، وهادشي ماشي انا اللي قلتو، قالوا لي زارتيكل اللي داروا على هاد البنكه هادي، وهضروا على البنكه من ناحيه ديال السيرفيس، وهضروا على البنكه حتى من ناحيه ديال لي ديبو ديال لي كونط جداد في هاد البنكه هادي. اليوم الاخوان غادي نهضروا على افضل بنكه، وغادي نديروا واحد التحليل اللي ما عمره ما تبارطاجا في السوشيال ميديا، واحد التحليل خاص نتاع كيفاش نعرفوا بنكه مزيانه او ما مزياناش، وشكون هي افضل بنكه في المغرب. في اي قطاع الاخوان كما كان نوعه كاينين فيه 3 ديال الانواع ديال الشركات. كاين النوع الاول كيتسمى بالليدر، وهذا كيتسمى بالقائد بالعربيه، كتكون عنده لابار دو مارشي كبيره، كيكون مستحوذ على الزبناء في ذاك المجال، عنده بزاف وكتكون شركه كبيره. الوسط الاخوان كيكونوا الشركات كيتسموا بالفالورز، هما واحد الشركات اللي ما هما عندهم سيرفيس مزيان ولا خايب، ما هما عندهم بزاف د الزبناء، هما الوسط وصافي. وكاين الحاجه الثالثه وهي اللي مهمه في اي قطاع، هو واحد الحاجه كيتسموا بالديسرابتيف كومبانيز، شركات مبلبله. الشركات المبلبله الاخوان شنو كدير؟ هي واحد الشركات اللي كيكون عندها لابار دو مارشي صغير، كتكون مستحوذه على عدد ديال الزبناء قلال، والهدف ديالها هو تكبر الزبناء وتجيب شي حاجه جديده للقطاع اللي ما يقدرش يديرها لا هذوك اللي متبعين الفالورز، لا هذوك القائدين في المجال ولا في القطاع براسو. شنو الفرق ما بين هاد الثلاثه هادو؟ القائد، المتتبع الفالور، والحاجه الثالثه المبلبل. الا عرفنا الفرق غادي نعرفوا كيفاش نعزلوا الشركه ديال المستقبل في القطاع ما. ركزوا معايا مزيان، لان هاد المعلومات اللي غادي نقول هما اللي غادي نطبقهم على الابناك باش نعرفوا شكون من شكون. الليدر الاخوان كيكونوا عنده بزاف ديال لي كليون وما عندوش مشكل، وكيكون كبير لدرجه واحد الدرجه كبيره، ما كيديرش ماركتينغ بزاف، وحتى لي سيرفيس ما كيحاولش يخلق شي حاجه جديده. علاش؟ لانه خدام، عنده زبناء، قضيه خدامه، ما كاينش علاش يخترع شي حاجه جديده، حيت الا اخترع شي حاجه جديده وما عجبتش الزبناء غادي يهربوا ليه وغيلقى لهم مشكل. اذا كيكون شبعان وما كنلقاوش منه الابداع. المتتبعين الاخوان كيبقاو غاديين بنفس الريتم ديال القائد، حتى هما ما كيخلقوا حتى شي حاجه جديده، وما حد عندهم زبناء لا باس بهم، كيتزادوا بواحد البورسونتاج قليل ماشي مشكل، اذا ما كيغيروش من السيرفيس ديالهم. الشركات المبلبله ديسرابتيف كومباني هي اللي كيجي منها الاختراع، وهي اللي كيجي منها الابداع، وهي اللي كتجي منها لينوفاسيون في المجال وفي القطاع. هذه كتجي كتزعزع القطاع. علاش؟ لان خاصها زبناء جداد، وكتحاول ما امكن دير شي حاجه جديده باش تجيب الزبناء ديالها جداد للشركه ديالها. وهذا الشيء هو اللي كيخلي هاد الشركه ديسرابتيف في المستقبل نقولوا المتوسط تولي مع الليدر، ولا تولي هي الليدر في المجال. بقاو شادين معايا هاد الافكار كاملين، لانهم كاملين غادي تطبقوا في هاد السيكتور ديال الابناك. هادشي الاخوان اللي قلت راه كيوقع في جميع القطاعات، وغادي ناخذوا واحد المثال ديال واحد القطاع اللي معروف، هو قطاع السيارات. قطاع السيارات الاخوان كانت شركه ديال فورد وشركه ديال جي ام سي هما اللي كانوا كيتحكموا في هذا القطاع هذا، مع شركات اخرى ما كانوش شركات صغرى يقدروا يزعموا يديروا بلاصتهم. من بعد تويوتا حتى هي ولات مكلاسيه من الاولانيين، لان ركزات على السيارات اللي كيحتاجوها الناس، وسيارات جد مزيانه زعما من ناحيه ديال الكونسوماسيون، وحتى من ناحيه ديال انها كتشد مده طويله وعرفت دير بلاصتها. ومؤخرا جات واحد السياره ديال تسلا اللي زعزعات الفيلم كامل وزعزعات السيكتور، لانها دات كتصاوب سيارات كهربائيه كخدامه غير بالكهرباء. وزاد فوق من هذا الشيء كامل هما السيارات غيبداو يتحركوا بوحدهم في المستقبل، جات بواحد الابداعات جديده اللي خربقات المارش. دابا تسلا غدا كتبيع السيارات بواحد السرعه كبيره، وكل مره كتزيد شي حاجه جديده، كل مره السيارات كيتباعوا اكثر. مؤخرا فكرت بان غتهبط الثمن ديال السياره، هكا غادي تكثر من المبيعات ديالها، وبالفعل كثرات المبيعات ديالها. عرفت تزعزع الشركات الكبرى. راه ساهله الاخوان دير سياره وكهربائيه بالنسبه لفورد وجي ام سي، ولكن الخطا اللي ما كانش الخطا اللي دارته فورد او جي ام سي ما كانتش مركزه على السيارات الكهربائيه،
من جات تسلا ركزات على هذيك الحاجه اللي ما مركزينش عليها الاخرين، وعرفات تضربهم لان عارفاهم ما يقدروش يدخلوا لهذا المجال، لانهم عندهم لابار مارشي كاينه، انت موجود كتبيع الطوموبيلات. علاش اخويا انا غادي نمشي ندير طوموبيله كهربائيه جديده اللي يقدر حتى واحد ما يشريها؟ ايوا تما فين ربحات تسلا. دابا اجيو نشوفوا الابناك. في الماضي الاخوان جميع الابناك كانت عندهم كوميسيون، كتخلص شي حاجه في الشهر وكانت غاليه، وكانت الفكره هو اللي عنده كوميسيون طالعه كيكون عنده سيرفيس زوين. وكانت افضل بنكه ونعترفوا بها هي البي ام سي اي، كنظن في التسعينات تقريبا البدايه ديال 2000. بي ام سي اي كانت هي افضل بنكه وكيمشيو لها غير الناس اللي عندهم الفلوس. من بعد كانت التجاري، وكانت موراها كنظن البنك الشعبي، هادو هما اللي كانوا معروفين بواحد الشكل كبير، كلهم كيخلصوا الكوميسيون وسيرفيس با مال عليه. من بعد الاخوان وهي تجي السياش وهي تحيد لك الكوميسيون. كانت اول ضربه لجميع الابناك. غادي نديرو كونط وغادي نديرو فابور، عندك قل من 30 عام كاينه كود 30 يمكن لك دير كونط وما تخلصش. تخيلوا معايا هذه كانت جديده على الابناك، حتى بانكا ما كانت كتفكر فيها في هذيك اللحظه في المغرب. من بعد جات ويدير سيداتي وتا هي فابور للنساء، وزيد عاوتاني عقد الامور في الابناك، وخدات واحد لابار حصه ديال نسميهم حصه ديال الزبناء اللي عند الشركات الاخرى، عرفات تستحوذ عليهم وعرفات تاخذ حصه الجديده ديال الزبناء جداد. هذوك اللي عاد داروا 18 عام اول مره غيديروا كونط كيمشيو للصياش. علاش؟ لانها فابور. هذه كانت هي البلبله الاولى. من بعد دازت الشركه للديجيتاليزاسيون، ركزات على لابليكاسيون. هذه منذ بدايه 2013 تقريبا ولا التركيز على لابليكاسيون. ديك الساعه الابناك باقيين مدهشرين، باقيين معظم التعاملات عاديه. سياش دازت للجهه الاخرى اللي هي في المستقبل كل شيء غتبقى ديرو غير من لابليكاسيون، غتبدا تخلص جميع الفواتير ديالك من لابليكاسيون. هذه كانت غير فكره، دابا ولات في الواقع. وستياش كانت من الاوائل اللي كيديروا هذه الفكره هذه ديال الفواتير غير من لابليكاسيون. هذا الشيء ديال كل شيء في لابليكاسيون عطى زبناء جداد مشاو الابناك عاوتاني كيجريو باش كيتقاتلوا باش يقادوا لابليكاسيون، لانهم شافوا السياش كتاخذ بزاف عاوتاني. الضربه الثالثه الاخوان هي السنوات الاخيره، بزاف ديال الناس اللي خدامين في التجاره الالكترونيه كلهم دازوا للسياش، لان لابليكاسيون ديالها سهله باش تصيفط الفلوس من ا لبي وما عندهاش مشاكل في الاستعمال. معظم الناس اللي مشهورين في هذا المجال هادو كيفضلوا السياش، وحتى الناس اللي كيشريو كيفضلوا السياش. هادشي اللي خلى الطلب على الاستعمال ديال لابليكاسيون والتعاملات بالسياش كتير. حاجه اخرى اضافيه في هاد لابليكاسيون هو انك تقدر تبدل الوكاله البنكيه ديالك غير من لابليكاسيون وفابور. تحولتي كنتي ساكن في الرباط مشيتي للسلا ولا مشيتي لمراكش ولا كازا، تقدر تبدل الوكاله ديالك من لابليكاسيون. بينما معظم الابناك كلهم خاصك تخلص الفخي باش تنقز من بلاصه لبلاصه، وتقريبا داير واحد 200 درهم وسير تجي وسني هنا وسني ليه. وانا شخصيا عانيت من هذا المشكل ديال نقل البنكه ديالي من نفس المدينه، انا ما كنقولش مدينه اخرى، من نفس المدينه الحي واحد اخر، لان ديك لاجونس ما عجباتنيش، وسير خلص 200 درهم وسني هنا وسني ليه، والاخر واش يوافق ولا لا. المهم انا شخصيا برزطوني. بينما في السياش كدير غير من لابليكاسيون. حاجه واحده اخرى تزاد ابل باي، والسياش كانت هي اول شركه دارتها. من بعدها جات الشركه الكبرى اللي هي التجاري اللي هي الليدر دابا، عاد مشات كتجري ويدير ابل باي حتى هي. هادو هما الجوج اللي عارف انا حاليا، ما عرفتش ابناك اخرين واش داروها ولا لا، ولكن كانت السياش هي اولى وحده وعاد تبعها التجاري. اش قلت لكم ديما البلبله، ديما الجديد والاخرين كيتبعوا كيرجعوا يحاولوا يقبطوا هذاك الشيء اللي غادا به السياج. حتى من النيفو ديال الماركتينغ السياج هربات ولات كدير واحد الماركتينغ في الانترنت اللي كاين غير في ميريكان حاليا وغير في بعض الشركات ماشي في كاع الشركات. هذا الماركتينغ الاخوان كيعتمد على الميمز وعلى ما كاين في هذه الوقيته هذه وعلى الترندز. كيهضر على المشاكل ديال المغاربه، كيهضر على الحوايج اللي كتضحك المغاربه واللي كتعجبهم، وهذا ماركتينغ نيفو طالع.
الا دخلتوا الانترنت غادي تلقاو الابناك الاخرين هادشي لا عندهم شي سوشيال ميديا غادي تلقاهم كيستعملوا واحد الماركتينغ قديم بزاف اللي كيجيو كيقول لك حنا عندنا هادي اجي دخل عندنا بنكه زوينه عندنا هادي، وداك الشيء عيان ما كياتيريش لي جون حاليا. كاين دابا اللي كيتفرج في هذا الفيديو كيقول سي محمد اش كتخربق، راه الناس كيمشيو لهم الفلوس في السياج، راك شفنا الفيديوهات في شوف تيفي الناس كيغوتوا كيقول لك سرقاتني البنكه ودات ليا. للاسف هاد الناس هادو اللي كيديروا هاد العناوين ديال البنكه سرقات ليا ما كيعطيوكش المعلومه، ما كيوضحوش اكثر. للتوضيح، البنكه ما عمرها تسرقك لا في المغرب لا خارج المغرب. البنكه الاخوان ماسيوريا كاينه واحد لاسيرونس اللي اوبليجي على جميع الابناك وعندهم واحد الدفتر تحملات باش يديروا ديك لاسيرونس، وفي حاله اي بنكه في المغرب دارت افلاس راه غادي يردوا لك واحد المونطو ديال الفلوس اللي كاين في لاسيرونس الى اخره. ما كايناش شي بنكه كتسرق شي شخص، ما كايناش هاد اللعبه هادي. اللي كاين وما فيها الاخوان هو السيكوريتي كان فيها واحد المشكل بالنسبه لبعض الناس اللي عطاو لي كارت ديالهم، عطاو لي كود ديالهم وخلاوهم يتسرقوا، وهكا تسرقوا هاد الناس هادو. بنكه ما داتش الفلوس عباد الله، ناس اخرين داو لناس اخرين، لان السيكوريتي ولي كارت هما المشكل ماشي البنكه. وراه الاخوان بكل بساطه الا حطيتي لاكارت ديالك ديال البنكه وعطيتيني الكود وراه غادي نمشي وغادي نتيري فلوس وغادي نجبد الفلوس، واش سرقاتك البنكه ولا سرقك هذاك اللي عطيتيه انت الكود وعطيتيه لاكارت؟ اذا راه مشكل ديال السيكوريتي ماشي مشكل ديال البنكه كتسرق. هذوك العناوين غير باش يجروك انت باش تفرج وباش تكليكي. شحال من واحد غادي يقول لي والسياج دابا راه بيرفكت، راه ما كاينش المشكل في السياج على هذا الحساب هادشي اللي قلتي لينا. غادي نقول لكم لا، غادي نقول لكم راه كاين سيرفيس فيه مشاكل، وكاين حتى الناس كيتشكاو بانهم كيمشيو بزاف الابناك وكيشدوا مده طويله باش يقضيو الغرض، لان كاين صف طويل، لان السياج لي زاجونس ديالها قلال وغاديين كيقلالوا. هادي كاينه، ولكن في نفس الوقت السياج لقات واحد الحل ديال انك تقدر دابا الا بغيتي تحط الفلوس ديالك ما تحتاجش تمشي لاجونس، كتمشي فقط لهداك ديال الكيشي، وماشي كاع لي كيشي كنظن. يلا البدايه دابا كتبدا تدخل الفلوس تمايا وتدير الديبوزيت راسك. الطريقه كيفاش تحط فلوسك من الكيشي راه كاينين فيديوهات بزاف في الانترنت، دخلوا غير الانترنت قلب السياج كيشي كيفاش ندخل الفلوس وغادي تلقاو الفيديوهات كيشرحوا بطريقه بسيطه. في المستقبل الاخوان غتولي السياج كلها في لي زابليكاسيون، وهذا راه هضرت عليه في واحد الفيديو بان معظم الابناك ولاو كينقصوا لي زاجونس باش كلشي تبقى ديرو غير في لابليكاسيون، وغتولي السهوله ديال البانكين. وهذا الشيء راه ديجا كاين في الدول الاوروبيه وفي ميريكان غاديين في هذا السيستيم هذا. اختيار ديال افضل بنكه انا قلتو من رايي الاقتصادي والمالي. بالنسبه لكم نتوما هنايا افضل بنكه تقدروا ديروها حسب الحاجيات ديالكم والرغبات ديالكم. ومعظم الناس اللي خدامين اونلاين راه غيمشيو غير للسياج، لان هي ديسرابتيف وهي البلبله من اجل مستقبل افضل في الانترنت.